المهم عشان ما نطولش عليكم، كل سنة وانتم طيبين بمناسبة شهر رمضان، عاده الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. هنبتدي في أول حلقة بعد غياب طويل تقريبا شهرين مثلا ويمكن أكتر. هنرجع بمناسبة شهر رمضان نتكلم عن العادات المهمة جدا في شهر رمضان اللي بدورها بتأثر في وزنك علشان تخس أو تتخن أو تحافظ على هيئتك، لأن ناس كتيرة جدا بتدخل شهر رمضان وبتخرج منه يا إما تخينة قوي يا إما رفيعة قوي. وبرضه هنتكلم عن الرياضة، إيه أفضل رياضة في الصيام، تتلعب قبل الفطار ولا بعد الفطار، مواعيدها إيه، أكلها إيه، نعمل إيه، كل الحاجات دي هنتكلم عنها. هنتكلم كمان عن المية وأهميتها وإزاي نشربها في شهر رمضان. كل ده واكتر هنتكلم عنه في حلقة مهمة جدا، فيلا بينا على طول نبتدي الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم دكتور احمد بدر، اخصائي العلاج الطبيعي والتغذية. حشتوني جدا، عارف ان اتاخرت عليكم، بس اطلب منكم بقى الطلب اللي بقالي كتير ما طلبتوش، وهو انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس، تعملوا لايك، وكمان تكتبوا كومنت في اي سؤال او استفسار وهنرد عليه في اقرب وقت. وكمان انا عايز كل الناس تعمل شير للفيديو ده على نطاق واسع، واوعى تخرج من الفيديو قبل نهايته، لان في حاجه مهمه جدا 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 وتركايه هقولها لكم في نهايه الفيديو. نبتدي بقى على بركه الله. حضرتك النهارده صايم طول اليوم وسمعت اذان المغرب، هعمل ايه اول ما اسمع الاذان؟ هروح جايب كوبايتين 3 عصير وكوبايتين 3 ميه واملى بطني بالميه، وبعد كده اضرب غطس في الاكل اطلع منه مخلصه. ده غلط شنيع بيقع فيه 90% من الناس في شهر رمضان يا راجل. طيب ايه الحل او ايه الافضل او ايه النظام الامثل؟ هو اني اول ما بسمع الاذان بفطر على حاجة من الثلاثة اللي هنقولهم دول، اما عصير ليمون او برتقان ينفع برضو، او عصير كركديه، هنجيب الكركديه وهننقعه في ميه عاديه وبعد كده نشربه، او ان احنا ناخد 3 تمرات ومعاهم كوبايه ميه او لبن. مين ياخد الميه؟ الناس اللي عايزه تخس. مين ياخد اللبن؟ الناس اللي عايزه تتخن او تثبت وزنها. لكن اجمالا 3 تمرات ومعاهم كوبايه من النوعين اللي احنا قلنا عليهم. طيب بعد ما خدت الحاجات دي هبتدي اعمل ايه؟ اقوم بقى اتوضى، اصلي المغرب، وافرش الاكل بتاعي واظبط حالي. المهم اني اضيع من تلت لنص ساعه، مش بعد المشروب ده اكل على طول، لا ده ما ينفعش، لازم اضيع وقت. طيب ليه؟ ايه الهدف من الموضوع ده؟ انا لما بكون صايم مده طويله اللي هي حوالي 16 ساعه تقريبا في معظم البلدان العربيه، طبعا في بلدان اكتر من كده وبلدان اقل من كده، لكن المتوسط 16 ساعه، فبتكون نسبه الانسولين في الدم قليله جدا وفي الجسم قليله جدا، فجسمي عنده قدرة كويسة جدا انه يحرق الدهون، لكن برضه بيبقى عنده كمية جوع وعطش للإنسولين أو للحاجات اللي ترفع نسبة الإنسولين بشكل بشع. فأول ما باخد حاجة مسكرة بكمية كبيرة الإنسولين بيضرب في السماء، فعلى طول أي أكل بعد كده يتخزن دهون. فإحنا الصيام في رمضان بيبقى شبه فكرة الصيام المتقطع في إنه بيشتغل على الهرمون، هرمونال، مش سعرات، مش مبني على السعرات الحرارية، هو مبني أكتر على الهرمونات، انه بيخلي هرمونات جسمي تتكيف مع الوضع علشان تحرق الدهون بناء على الوضع بتاع الجسم، مش على كمية السعرات اللي داخله واللي خارجه. فيبقى انا كده عرفت ان انا هاخد حاجة يعني خفيفة السكر قليلة السعرات شوية علشان ما ترفعش الانسولين قوي. وبعد نص ساعة هنبتدي بالاكل. طب لما ابتدي بالاكل ابتدي بالايه؟ انا عندي النشويات بترفع الانسولين بشكل كبير جدا، فبالتالي هنأخرها خالص. هنبتدي بطبق السلطة والبروتين، نصيبي من السلطه طبق محترم، نصيبي من البروتين ايا كانت الكميه، البروتين ايا كانت كميته، مع فكره الهرمون ما بتفرقش معاه. اللي بياكل ربع فرخه زي اللي بياكل فرخه، مش هتفرق قوي. وطبعا احنا ما عندناش القدره ان احنا ناكل فرخه كامله يعني عشان نبقى منطقيين، لكن البروتين هنا ما بيفرقش الكميه بتاعته، فباخد كميه البروتين بتاعتي مع السلطه بشكل كويس جدا علشان املى 90% من المعده. بعد كده ببتدي اعمل ايه؟ باخد حاجه من النشويات بكميه قليله قوي علشان برضو ما ابقى حرمتش نفسي وكلت اللي نفسي فيه بس ما تخنش. فلما هاجي عند النشويات هاخد كميه قليله منه، من الصنف اللي موجود، عاملين رز، عاملين مكرونه، عاملين محشي، عاملين مش عارف ايه، هاخد حاجه صغيره قوي. برضو انا مش عايز اشبع قوي. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: نحن قوم لا ناكل حتى نجوع واذا اكلنا لا نشبع. احنا ما ينفعش ناكل حتى الشبع، بناكل بنسبة 70% بس من اللي نقدر ناكله كتوتال. فلما هتاخد السلطة والبروتين صبعين 3 محشي كده، يبقى انت يعني كسرت الشهوة بتاعتك وكلت اللي نفسك فيه
وفي نفس الوقت ما تخنش. طيب نيجي بعد كده بعد وجبة الفطار ب3 ساعات، يعني على ما هنروح بقى نصلي العشاء والتراويح والكلام ده كله، نرجع. يفضل اكتر حاجة يفضل ان احنا ناخدها الفاكهة، دي اكتر حاجة ممتازة جدا. طب يا دكتور احمد ده شهر الكنافة والقطايف والحلويات والكلام الجميل ده، ما تحرمناش منه. اوكي هناخد حاجة بس يا ريت تكون معمولة بسكر دايت او عسل نحل طبيعي، بلاش المية بسكر بتاعنا ده ونغرق الكنافة والقطايف واللطايف والحاجات دي، لا، يا اما سكر دايت يا اما عسل نحل طبيعي وهنخففه. ونبتدي ناخد قطعة واحدة بس من الحلويات دي مرتين في الاسبوع، برضو مش 7 ايام، لا خالص، مرتين بس في الاسبوع. طيب بعد كده هنيجي لنقطة السحور. بالنسبة للسحور، السحور يا جماعة الناس فاهمة انها لما هتملى التانك على الاخر هيفضلوا لحد الفطار ما يجوعوش. غلط. نفس ما احسبها كده، شرب المية، الناس اللي بتشرب على السحور 4 لتر مية، والناس اللي بتشرب على السحور كوباية واحدة مية، الاتنين تقريبا بيعطشوا في نفس الوقت، تقريبا في نفس الوقت، لان جسمك بيتخلص من المية الزيادة بشكل سريع جدا. الاكل نفس النظام، كلت كتير كلت قليل، الكمية دي مش هتعيشك لحد الفطار. فبلاش فكرة ان انا اكل في السحور برضو حد الامتلاء، لان ده بيعمل تخمة وكسل، وده شهر حركة مش شهر كسل. ويا ريت الناس تفهم الموضوع صح. انا مش عايز اتسحر وافضل نايم لحد المغرب، انا كده ما صمتش رمضان اصلا وما استفدتش من الشهر الكريم اللي ربنا رزقنا بيه. فبالتالي لما هاجي في السحور هاكل بكمية برضو معتدلة، بس برضو هنبدأ بطبق السلطة، هناخد معاها كمية بروتين مناسبة، لان البروتينات بتقعد في الجسم وقت اطول اصلا من النشويات. يعني انا لو مليت بطني عيش ورز ومكرونه، في ناس بتتصحى رز ومكرونه ما تستغربش، مش هيقعد في بطني زي البيض او الفول، او حتى لو في لحوم فاضله من الفطار ممكن اكلها في السحور مفيش مشكله، بس هاخد كميه سلطه محترمه، هاخد كميه بروتين محترمه، وبرضه هاخد نسبه نشويات قليله. طب يا دكتور احمد السلطه يعني ايه فايدتها في الموضوع؟ سلطه وابعد عن الطماطم، قلل الطماطم وكل سلطه كتير، ده اكتر حاجه بتحارب العطش في رمضان. واحنا هنعمل فيديو كامل عن انك ازاي تحارب العطش في نهار رمضان ان شاء الله، هينزل قريب جدا. فشكل كده سريع، السلطه من الحاجات اللي هتخليك تصبر على العطش وقت طويل. طيب خلصنا كده السحور بتاعنا او اتسحرنا، قلنا هنهتم قوي بالسلطه والبيض، الجبن، الفول، وهنقلل شويه في النشويات قدر الامكان. طيب يا دكتور احمد ينفع ناخد فاكهه او عصير في السحور؟ ينفع ناخد فاكهه بس بلاش عصير. العصير من الحاجات اللي بتعطش بشكل كبير جدا في نهار رمضان، الا لو هتشرب مثلا برتقان معصور، يعني تجيب برتقانه وتعصرها بايدك وتشربها بيور كانك كلتها. انما ميه بسكر على العصير لا، ده بيزود موضوع العطش. فخد الفاكهه زي ما هي بوضعها الطبيعي، ده هيكون احسن. طيب يا دكتور احمد انا بطبعي بحب اسهر لحد السحور وبعد كده انام، هل ده فيه مشكله؟ طبعا في مشكله كبيره جدا. لازم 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 بعد التراويح لحد السحور ننام مينيموم ساعتين، على الاقل لازم تنام ساعتين، لان الساعتين دول هم اللي هيدوا جسمك القوه والنشاط والحيويه في النهار. انما عشان تفضل سهران لحد الفجر وتنام بعد الفجر ساعتين 3 عشان تصحى شغلك هتبقى كسلان، او تفضل نايم لحد المغرب، فانت كده بتضيع رمضان. فلازم ننام الساعتين دول. بس كده لا، ده كمان النوم مهم جدا في الوقت ده، لانه بيعلي معدل الحرق بشكل قوي جدا. عشان كده حتى الرسول صلى الله عليه وسلم نصحنا ان احنا بعد الفطار ما نفضلش صاحيين للسحور وما نقدمش السحور، ده احنا نأخر السحور ونعجل الفطار. وقيام الليل يفضل انه يبقى في الثلث الاخير من الليل، يعني اللي هو الشويه اللي قبل السحور، ساعه كده قبل السحور، يعني تنام مثلا في حدود الساعه 11 12، تصحى الساعه 2 تصلي لك بقى كام ركعه كده وبعد كده تتسحر، ده هيكون الحل الامثل. جينا بقى للنقطه المهمه جدا جدا اللي قلنا عليها في بدايه الفيديو ان احنا نقولها في اخر الفيديو، هي نقطه التمارين الرياضيه. الرياضه احنا هنخصص لها برضو حلقه كامله بالتفصيل الممل، لكن اللي انا عايز اقوله في الرياضه ان انت ليك معادين هم افضل معادين لمعظم الناس في موضوع الرياضة أو التمارين في نهار رمضان أو في شهر رمضان عموما. إما إن التدريب بتاعك يبقى قبل الفطار بساعة، مدة التمرين بتاعتي ساعة أو ساعة إلا ربع، هاخدها قبل الفطار مباشرة عشان أروح أفطر مفيش مشكلة، أو إني ألعب الرياضة دي بعد صلاة التراويح وبعد الوجبة التانية اللي هي بعد الساعة 10، من 10 مثلا ل 11، ده هيكون وقت كويس جدا. ومعاها لازم أدخل لجسمي كمية المية اللي محتاجها بشكل كافي، والمية برضو من الحلقات أو من الحاجات
الحاجات اللي هنخصص لها حلقة لوحدها، لان ليها كلام كبير جدا في موضوع التغذية. لكن لازم تبقى فاهم ان انت في العادي محتاج من 3 ل 4 لتر مية، اتكلمنا في الموضوع ده كتير. حاول تاخد الكمية دي في الوقت ما بين الفطار لحد السحور، ما تهملش المية لان المية بتفرق بشكل كبير جدا. وكده تقريبا لمينا معظم الحاجات اللي هتفرق معاك جدا عشان لما تدخل شهر رمضان تخرج منه بشكل كويس جدا. طيب عاملين بقى مسابقة قوية جدا وهنقدم فيها جيف اواي او جايزة في نهاية شهر رمضان هتبقى حلوة جدا، بس بشرط انك في القناة او على الفيديو ده تحديدا هتكتب لي في الكومنتس سنك كام سنة، وزنك الحالي قد ايه، محيط البطن من عند السرة قد ايه بالظبط، وكمان طولك. يعني هتكتب سنك، وزنك، طولك، ومحيط البطن، علشان هنيجي في نهاية الشهر الكريم هتعمل لي ريبلاي على الكومنت بتاعك وتكتب لي انت وصلت لحد فين، وهناخد من الناس دي مجموعة معينة هيبقى ليهم معانا جيف اواي هعرفكم ايه هي خلال الشهر ان شاء الله. وبس كده، دي كانت كل حاجه معانا في فيديو النهارده. يا رب يكون عجبكم، ما تنسوش تشتركوا في القناه، فعلوا الجرس، اعملوا لايك، اكتبوا كومنت. كل سنه وانتم طيبين، والسلام عليكم.